الواقع البحث في النشأة ليس محظورا على المسلم، والناس عندها فهم خاطئ. لما الواحد يبتدي يتكلم في التطور يواجه بتشنجات عنيفة جدا وحرام وما يصحش وغلط وتجديف، لكن ده فهم مش صحيح. ليه؟ لأن الموقف القرآني على العكس. يعني المسلم ليس فقط لا يوجد حظر عليه في مسألة البحث في النشأة، لكن ده مأمور. يعني على العكس، هم متصورين ان القرآن عمل حظر على البحث في نقطة التطور. بقول لهم لا، القرآن بالعكس أمر الإنسان بالبحث. قل سيروا في الأرض فانظروا كيف بدأ الخلق. ربنا بيأمر أمر صريح بالسير في الأرض وجمع الشواهد